غلقت عليه الأبواب فحاول الخروج من النافذة. كذلك رد مهيمن الأمين. وشلون رد؟ رداه يقول تريد توصل ل10K وتريد تطش. مو خلافنا الطشة ولا خلافنا ال10K، خلافنا بيت دارمي. نزلت لك بيت دارمي، انتقدت البيت دارمي، رديت لك الفيديو، وضحت لك شنو. رد علي على التوضيح، ما ترد عليه والله تريد توصل لل10K. ابدا مو هذا خلافنا ال10K. انا حسابي هو نفسه 18 على 18، لا زاد ولا نقص. هاي اولا. ثانيا يرد يقول ما ردت تجاريك، ما شفت رسوم شاعر ذيك ما ادري شنو. هو شاعر مو خشمه كبير ولا خشمه صغير ولا ابيض ولا اسود. هي الشعر موهبه، الشعر موهبة يا اخي. اختمها وياك ببيت دارمي، اقول لك مو حل حتى وياي رايد تجاله، مو حل حتى وياي رايد تجاله، ريش الحلال عليك هستوى طالع. ودوا لي يا عمي.